الا جاب الله تزوجنا وسميتو، خص ضروري تصرف على المغرب. نمشي للمغرب. تصرف على المغرب. ما فهمتش، نصرف على المغرب، ما فهمتش. ما فهمتيهاش؟ اني كان نمشي للمغرب يعني. كيفاش نفهم انا صفقي؟ كيفاش يصرف؟ قلت لي كانت كتصرف على المغرب. يعني هو قال لك ما بغاش المراة تكون خدامه، ياك؟ واصلا راه الراجل فاش كيتزوج بالمراة بلاتي بلاتي. عادي. لا، بلاتي بلاتي، شنو هي يصرف على المغرب؟ ما فهمتش، يصرف على الدوله؟ لا، زعما على مالين الدار. ايوا مالين الدار هي المغرب. هضري. على مولي الدار ديالك. وضحي وضحي الامور ديالك مزيان. اشنو خصو يصرف؟ على من؟ على امك وباه؟ ها ضروري، هذوك هما كلشي. عادي. على مال هو والدهم ولا ونساهم؟ ولكن صبر، راه هو دا ليهم بنتهم. واخا بنتهم، بنتهم راه مشات تزوجت، الله يسلمك. انا هذا هو الشرط اللي عندي. هذا الشرط هو اول شيء، والفقيه اكيد يكون عارف اكتر مني ومنك. هيدا مش اجباري، وهيدا حاجة ممكن تكون ذوقيا، مش تكون شرط اساسي ليك بانه نصرف عليهم. هذا ما يرضيش الله ولا رسوله. حيتاش انت ما بغيتيش المراة تخدم. انا قلت لك انا ما بغيتكيش تخدمي لو انت محتاجه راجل كي يعني يكون قاد بيكي ويصرف ان طلباتك كل شيء، فهمتني؟ مش باش تقولي لي باش تصرف على فاميلتي، هذا موضوع اخر. اخويا اسمح لي. وتقدري تقولي لي نقدر. اسمح لي. عائلتك على راسي، ما هذا ممكن واحد يقبل بها. حيتاش الا جينا نهضروا، راه اي زعما اي راجل كيصرف على عائلة المراة عادي. يصرف على مرته. لا، يصرف ماشي على على- مرته، يقوم به. هضره مين شاد هضره انت؟ فين شتي هاد التقاليد؟ فين كاينه؟ في المغرب ولا فين كاينه؟ في نيجيريا ولا في السنغال؟ المغرب بعدا ما كاينش، وقيلا في نيجيريا. ما المغرب كنعرف اللي كيتزوج شي مرا كيصرف عليها هي، وهي ورا بزاف. دابا واش ندوي عادي؟ قولي عاد. تفضل نتفضل. انا ما عنديش مع المصريين، داكشي اللي قلت لك هكا. ما كانش مشكله، مرحبا، متشرفين، يا كانش مشكل.